السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في الفيديو الجديد الخاص بالكونتابيليتي دي سوسيتي. دونك هذا الفيديو غادي يكون الفيديو الرابع لا بارتي 4 ديال الكونتابيليتي دي سوسيتي. في الفيديو الماضي كنا شفنا واحد دوز ابليكاسيون على لي زابور بيور اي سامبل اي لي زابور ا تيتر اونيرور. دونك وكملنا لوكال الاول اللي هو لي زابور توتالمون ليبيري. دونك غادي نمشيو دابا نبداو لوكا 2 لي زابور بارسيالمون ليبيري اللي هو واحد لوكال لي تري امبورطون بزاف. دونك في هذا الفيديو غادي نبداو لوكا 2 اللي هو لي زابور بارسيالمون ليبيري à la constitution. دونك لي زابور اون ناتور كنا شفنا لي زابور اون ناتور sont totalement libérés à la constitution. يعني دوك لي زابور اون ناتور اللي كيجيبوا لينا لي اسوسيي او لا لي زاكسيونير sont totalement libérés à la constitution. اللي كيطبق عليهم ليبراسيون بارسيال هما لي زابور اون نيميرير يعني الفلوس لارجون. Donc seuls les apports en numéraire peuvent être partiellement libérés. Donc le reste d'apports sont apportés dans un délai de 3 mois maximum. يعني donc les apports en numéraire اللي كيجيبوا لينا les actionnaires ممكن يجيبوا لينا على الأقل واحد لوكار يعني مينيموم ليغال اللي هو 1/4 أو لا 25%. donc le reste كدير ليه يكون على حساب الكونسي دادمينستراسيون يعني هو اللي كيدير لابيل ديال لو ريست d'apport. Donc les actionnaires doivent libérer un minimum légal d'apport en numéraire à la date de la constitution. يعني ملي كيتفقوا لي زاكسيونير باش يكرييو واحد لا سوسيتي يعني داك لا دات دو لا كونستيتيسيون يعني خاصهم يجيبوا واحد لابور او لا واحد المينيموم ليغال اللي هو 25% في la date de la constitution. Le reste d'apports vont appelés par le conseil d'administration de la société anonyme. Donc كيف ما قلت لكم قبل. دونك نشوف واحد ليكزامبل باش تفهموا مزيان. دونك عندنا هنا واحد ليكزامبل، عندنا واحد لا سوسيتي اللي بغات تكريا بواحد لابور اون نيميرير ديال 400,000 درهم. دونك عندنا هنايا كابيتال اللي اولا لابور اون نيميرير 400,000 درهم. دونك في لا دات دو لا كونستيتيسيون جابوا لينا 1/4 يعني 1/4. دونك هذا 400,000 درهم غادي نضربوها في 1/4 باش تعطينا ولوكار اللي جابوا لينا في لا دات دو لا كونستيتيسيون اللي هو 100,000 درهم اللي هو لو مونطون ليبيري. دونك لو ريست هو 300,000 درهم يعني 3/4 اللي بقات لينا مازال ما جابوهاش لي زاكسيونير. دونك 300,000 درهم هو المونطون نون ليبيري. دونك في المونطون ليبيري كنديرو هاد الكونت هذا 34 عفوا هنايا كنديرو 34 هنايا. دونك في لابور نون ليبيري كنديرو هاد الكونت هذا اللي هو 11-19. دونك لي كان نورمال نبداو بالكا نورمال اللي كتعرفوا كاينين 4 كا في هاد لو كا 2 في هاد ليبراسيون بارسيالمون ليبيري. دونك كاينين 4. دونك غادي نبداو بالكا نورمال يعني ليبراسيون ا اون دات فيكسي يعني دوك لي زابور دوك لا دات ولا عفوا داك لابيل اللي دارت لا سوسيتي يعني tous les actionnaires sont répondus à la date fixée. دونك نشوفوا لي زيكريتور اللي كنديروا في هاد لو كان. دونك كنديبيتيو الكونت اسوسيي كونت دابور اون سوسيتي اون نيميرير ونديبيتيو الكونت اسوسيي كونت دابور اون سوسيتي اون ناتور وكنزيدو عليهم هاد الكونت هذا اللي هو جديد علينا. دونك كنزيدو هاد الكونت اللي هو 11-19 اللي هو اكسيونير كابيتال سوسكري نون ابلي اكسيونير كابيتال سوسكري نون ابلي. دونك يعني هذا لو ريست ديال لي زابور اللي مازال ما جابوش لينا دوك لي زاكسيونير. دونك
هنايا كنديرو اكس زيد. دونك هاد المونطون نون ابلي كيدخل بهاد لو ريسك، يعني دوك لو ريسك ديال لارجون اللي مازال ما جابوش لينا لي زاكسيونير. وكنكريديتيو هنايا لو كابيتال سوسيال، كابيتال سوسيال اللي كيساوي لي زابور اون ناتور بلس لي زابور اون نيميرير بلس لي زابور نون ليبيري. بون وكنديرو في ليبيلي لا بروميس دابور. كنجيو لا رياليزاسيون دي زابور اون ناتور، كنديبيتيو شي كونت على حسب الكونت اللي جابوا لينا ولا على حسب لابور اللي جابوا لينا، واش من كلاس 2 ولا كلاس 3. دونك كنديبيتيو داك الكونت داك لو بيان اللي جابوا لينا كنديبيتيوه هنايا. دونك وكنكريديتيو هاد الكونت ديال اكسيونير كابيتال اولا اسوسيي كونت دابور اون ناتور، كنديبيتيو هنايا بالمونطون Y. Donc دابا ندوزو للرياليزاسيون دي زابور اون نيميرير. قبل ما ندوزو لا رياليزاسيون دي زابور اون نيميرير، هنايا في لا بروميس دي زابور هنايا درنا لاسوسيي كونت دابور اون سوسيتي دونك اون نيميرير. دونك هنايا غادي نديرو المونطون ليبيري. دونك داك المونطون ليبيري اللي غنديرو هنايا غادي نديرو المونطون نون ليبيري. دونك نجيو دابا لا رياليزاسيون دي زابور اون نيميرير. لي زابور اون نيميرير كانت بار فيرسمون بار لا بنك، دونك غنديبيتيو لا بنك بواحد وخمسين واحد وربعين، وغنكريديتيو اسوسيي كونت دابور اون سوسيتي اون نيميرير بالمونطون اكس، يعني بالمونطون ليبيري، المونطون ليبيري. دونك هادي هي لا رياليزاسيون دي زابور اون نيميرير. دابا ندوزو لا دوزيام لا عفوا ندوزو الكا ديالنا اللي هو الكا نورمال. دونك فهاد لو كا نورمال كيتزادو واحد جوج ديال الجورنال. دونك هنايا ابخي ما سالينا من لي زابور ليبيري، دابا جا الدور على لي زابور نون ليبيري. دونك هاد لي زابور نون ليبيري من بعد واحد المده كدير لا سوسيتي واحد لابيل باش لي زاكسيونير يجيبوا لينا داك لو ريست اللي باقي عندهم، سوا دوزيام كار، سوا لو ريست كاملو، سوا لو مواتي اكسيتيرا. دونك في هاد الحاله كدير لا سوسيتي هاد الجورنال هذا اللي هو لابيل de la part souscrit non appelé. Donc un débité ou actionnaire capital souscrit appelé non versé بالكود ديالها بالكونت اللي هو 3462. وكان كريديتيو اكسيونير كابيتال سوسكري نون ابلي وكنديرو هنايا المونطون ديال لابيل، يعني المونطون اللي دارت لا سوسيتي سوا لو كار سوا لو ريست سوا المهم المونطون اللي دارت لا سوسيتي اللي دارت ليه لابيل. دونك ابري كتجي لوبيراسيون ديال لا رياليزاسيون دي دابور ابلي. دونك من بعد ما كدير لا سوسيتي لابيل باش لي زاكسيونير يجيبوا لينا لي زابور، دونك كتفيكسي واحد لا دات اللي هو لو ديلي باش يجيبوا لينا دوك لي زاكسيونير ولا نعم لي زاكسيونير باش يجيبوا لينا دوك لي زابور اللي بقاو. دونك في هاد لو ديلي اولا في هاد لا دات فيكسي كنديرو هاد الجورنال. دونك كنشوفو الفيرسمون كيفاش كانت، واش الا كانت بلا بونك كنديرو هنايا كنديبيتيو لا بونك وكنكريديتيو لاكسيونير كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي. دونك كنانيليو هاد الكونت هذا وبالمونطون دو ابلي. دونك كنديرو هنايا المونطون ابلي وكنسميو هاد لوبيراسيون لا رياليزاسيون دي زابور اون نيميرير او لا رياليزاسيون دابور ابلي. نشوفو هنايا نشوفو هنايا واحد لابليكاسيون نيميرير باش نفهمو مزيان هاد لو كا نورمال. دونك لو 1/2016 la société Alpha est constituée par 5 associés par un capital de 800 000 dirhams divisé en actions d'une valeur de 100 dirhams.
دونك عندنا واحد لا سوسيتي الفا اللي تكريات نهار 1/1/2016. كرياوها واحد 5 ديال لي زاسوسيي بالكابيتال سوسيال اللي هو 800 ألف درهم، و لا فالور نومينال ديال لاكسيون اللي هي 100 درهم. Donc la libération des apports sont partiellement libérés de l'OCAR 1/4, yani le minimum légal à la constitution par versement bancaire. Les apports apportés sont tous en numéraire. يعني دوك لي زابور اللي جابوا لينا هاد لي 5 اسوسيي هما لي زابور اون نيميرير. هنايا كيكونوا لي فري دو كونستيتيسيون 4000 درهم باغ شيك بونكير. هنايا غتزيد علينا واحد لوبيراسيون. دونك هاد لوبيراسيون le 23/2016 le conseil d'administration de la société anonyme fait l'appel de la deuxième quart. Donc le conseil d'administration في 20/3/2016 دارت واحد لابيل ديال دوزيام كار. دونك في الاول دارت بروميير كار، دابا غدير دوزيام كار. et fixé la date de 33/2016 يعني فيكسات واحد لو ديلي اللي هو واحد لا دات فيكسي اللي هو 30/3/2016 اللي هو لا دات فيكسي. Donc tous les apports ont tous les actionnaires ont répondu à l'appel. Donc travail à faire, passer au journal les écritures de la Constitution. Deuxième question, passer au journal les écritures de l'appel et la réalisation de l'appel du deuxième quart. Donc il faut une solution. دونك انا الكابيتال سوسيال ديال لا سوسيتي اللي هو 800 الف درهم، جابوا لينا غير الربع منه. دونك هاد 800 الف درهم غادي نضربوها في 1/4، دونك غتعطينا 200 الف درهم. دونك غادي نديبيتيو اكسيونير كابيتال سوسكري اولا عفوا سوسيي كونت دابور اون سوسيتي. دونك حيت عندنا غير لي زابور اون نيميرير، دونك غادي نكتبو هنايا اون سوسيتي بالمونطون ليبيري اللي هو لو كار اللي هو 200 الف درهم. وغنديبيتيو لاكسيونير كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي اللي هو المونطون نون ليبيري بالكود ديالها 11/19. دونك كنديرو هنايا المونطون نون ليبيري، هنا المونطون ليبيري لو كابيتال سوسيال اللي هو المونطون نون ليبيري، المونطون ليبيري اللي هو 800 الف درهم. دونك هادي كتسمى لا بروميس دو لا دي زابور. كتجي لا رياليزاسيون دي زابور اون نيميرير، كنديرو لا بونك كنديبيتيو لا بونك وكنكريديتيو لاكسيونير كابيتال سوسكري ابلي نون عفوا اسوسيي كونت دابور اون سوسيتي بالمونطون ديال 200,000 درهم يعني 200 الف درهم يعني المونطون ليبيري. من بعد كنديرو لي فري دو كونستيتيسيون. دونك هنا فري دو كونستيتيسيون وكنكريديتيو لا بونك. لي فري دو كونستيتيسيون سيليف ا 4000 درهم و لا بونك 400 الف درهم. دونك دابا ندوزو لوبيراسيون ديالنا اللي مهمه اللي هو le 23/2016 le conseil d'administration fait l'appel du deuxième quart. La date fixée est 33/2016. Tous les actionnaires ont répondu à l'appel. Donc في الكا نورمال كنديرو هاد ليكريتور هادو. دونك كنديبيتيو اكسيونير كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي بالكونت ديالها 34/62 وكنكريديتيو اكسيونير كابيتال سوسكري نون ابلي وكنديرو هنايا المونطون ديال لابيل. دونك قالوا لينا لابيل لو دوزيام كار يعني الكار الثاني شحال في 800 الف درهم اللي هو الكابيتال سوسيال ديال لا سوسيتي، شحال فيه من لي كار يعني فيه 4. دونك مشى لو كار الاول اللي هو 200 الف درهم، دابا داروا لينا لابيل ديال لو كار الثاني لو كار الثاني. دونك غادي نهزو 200 الف درهم من لو ريست. دونك غنكتبو هنا 200 الف درهم 200 الف درهم. دونك هذه كتسمى لابيل دو دوزيام كار. من بعد كتجي ليبيراسيون دو دوزيام كار. دونك الفيرسمون كانت par la banque. Donc كنديبيتيو لا بانك ب 51 وكنكريديتيو اكسيونير كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي بالمونطون اللي هو 200 الف درهم. دونك لو مونطون لو دوزيام كار اللي هو 200 الف درهم. دونك في اللي كنديرو ليبيراسيون او لا رياليزاسيون دو دوزيام كار. دونك كان هذا لابليكاسيون ديالنا، كنتمنى تفهموه مزيان ان شاء الله، وبحال هادشي اللي كيتعاود ديما في هاد لوكا نورمال. دونك كنتمنى تفهموا من هاد الفيديو ان شاء الله ويعاونكم شويه. دونك في الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نشوفوا ليبيراسيون اون روتارد. دونك السلام عليكم ورحمه الله.